الاعلان التاني، البارت التاني، الجزء التاني لزوز. ده بقى معمول هاند ميد، ده بقى ده اللي هو ايه، شغل ميديا الاهلي الخفيف خفيف منه كده. ده واحد داخل تقريبا مستشفى ولا ايه، والجرس اشتغل، يا ساتر يا رب. حصل حاجه، فتح صندوق، مش عارف ده معاه ايه، ده الله، ده رمى سموك، فرقعه حصلت، نار اديله ادي، والراجل داخل ولا فارق معاه حاجه. طبعا ده مش زيزو. هو ده زيزو. يا ساتر يا رب، بالشفا. يا ساتر يا رب. حلو بصراحه، حلو.